بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا فيديو بعثولي واحد من الأخوة عنده مشكلة في بارتنر فيه حس قوي. الحس هذايا يحب يفهم السبب متاعو شنو. حسب اعتقادي أنا هو كلمني بالتليفون وزدت فهمته أنا أن كون الميز بوان غلط، كلاج متاع الشين غلط، ثم يعني كأنه البيستون يمش في السباب، يعني يتقابلوا مع بعضهم كيبدأ فما سنة ولا سنتين في الأربركة. يعني الكرهبة تخدم لكن تعمل صوت كما هذا، صوت اللي هو صوت مزعج، صوت يعني كأنه سباب محلول، كأنه يعني عنده مشكلة يعني في الصوت هذا. والصوت هذا نتيجته كون الميز بوان غلط، كلاج غلط. ينجم يعاود الكلاج خاطر الحس الموتور يعني من ناحية البومبريكسيون حسه يعني مريقل، حسه مش خايب. أما من ناحية الميز بوان تاع البراكام مش متفاهم هو الفيبروكان، لأن وقت تسمع الحس هذايا موجود في السيارة يعني يبدأ يعني الفيبروكان البيستون يتقابل هو السباب، يمسوا بعضهم، كي يمسوا بعضهم يعملوا الصوت هذا كأنه رجل السباب محلول، كأنه يعني هو يعني سألني يكون انجكتير مش انجكتير. وساعات الصوت هذايا بعد ما تعاود المسبوع وكل شيء يولي مسبوع مريقل يقعد شوية منه لأن السباب يعني تصدت شوية، تولي رجل السباب يولي يضيع، يعني تتعود شعره يعني مش متاع انش ولا انشين، يعني كأنه يولي رجل السباب محلول. وهو السباب هذيك تأثرت شوية بك الضرب اللي صار لها في البيستون، وصار لها في ما بين البيستون والسباب، تأثرت في الصوت، يقعد فيها الصوت هذا موجود. ساعات ما يتنحى الجملة، وساعات بعد مدة يتنحى أو يقعد منه شوية، أو يعني إذا كان السيارة تخدم كات سيلندر 4 سيلندر، تخدم كات سيلندر وأمورها منظمة وما تاكلش مضغوط، الصوت ما عادش يقلق. ولو تسمعوا فيه الصوت هذا متاع المحرك باش سمعوكم يعني زايد، وانتم نفسكم تحكموا معي اذا كان حد منكم عنده راي يكون افضل مني، لاني انا مش يعني رايي هو يكون صحيح 100%، نجم يكون مخطئ. اذا كان حد عنده راي منكم يفضل يشرحه لنا تحت الفيديو، الناس تستفيد كلها ونفيدوا بعضنا، ويموت المعلم وهو يتعلم. يعني مش بالضرورة يكون الإنسان عالم كل شيء، يعني الخبرة يعني عندها دور لا محالة، لكن ديما يبقى الواقع هو الأصل. يعني أحيانا واحد عنده فكرة أو خبرة أكثر مني أو أكثر يعني من غيري، مش قضية، ننفع بعضنا الناس كلها إن شاء الله.